जुबान खामोश न रही। मिल के तेरी मक्का की बारगाह में दर्द पाक नजराना जम जम के पढ़िए सलात व सलाम अलैका या सय्यदी। सलात व सलाम अलैका। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. سنة الله في الذين خلوا من وكان أمر الله قدرا مقدورا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج
سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا اللهم زد وزد بارك الله بارك الله سلامت ذاكر اذكروا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحوه بكرة
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وأعد لهم أجرا كريما يا شاهدا ومبشرا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك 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 فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إذا